هذه سويفت ماشية 27,000، سومتها مليحة ثاني. هذه نص بنص، على بالك اخوتي باه نفهمكم، تعود نص بنص ال couleur هذا او زاد تقريبا 20 25 مليون على ال couleur simple، باش تكونوا على بالكم. في السوق تاع الجزائر، قادر في دبي ولا في فرنسا يشراو كي بعضهم، بصح السوق تاعنا هنا اني كما قلت لكم. هذه مديت عليها الكلمه، جماعة من سكيكدة جايين، 270 السومه تاعها. ها مولاها انا ندير في الفيديو قاعد يعيط. شوفوا l'Accent هذه الموتور تاعها la sept، هذه la sept ماشي 27,000. هذه سيركال عند واحد جاري، سيركال مخبيه، كانت مخبيه هنا. ساعة ساعة يقولوا لي شري غير على جوارينك. هي خوتي لازم نشري على جواريني، انا مسمي عليهم وهم مسميين عليا، والجار هذا وصى عليه الرسول. نشري على جواريني انا، ما كانش بلديه وما كانش ولاية ما تعاملتش معاه. عمكم الحاج دار الكبيرة هنا الطوموبيل اللي نعرفها من A ل Z، كانت مخبيه سيركال. نجيب لكم حاجة اللي مخبيه ونبيع لكم. هذا الموتور قلنا la sept، هذا la sept المليح خلاص، مازوت ديازل ب trois CRDi. السومه تاعها قد نحسبها لكم خاوتي؟ نحسبها لكم 327، 327 ماشية 27 الف، سلعه سيركال كانت مخبيه هذه.